ثم اضطجع فنام حتى نفخ، وكان إذا نام نفخ. هذا دليل أنك لا تبقى تعير من رفع صوته بشفط الهواء إذا نام عندك. مرة من المرات كنا في سفر، وبعض الأخوة هداه الله كان ذهب مع من ذهب، نفس الصبح اليوم الثاني: أنت يا فلان نخرت، أنت يا فلان فعلت، أنت يا فلان كذا. والإنسان يكون ساترا لمن عنده، يستر من عنده، سواء نخر، سواء حصل منه بساء، حصل منه ضرار، بل ربما يتحرك بالليل وهو لا يشعر، يحدث منه بعض الحركات غير مرضية، نائم يرفع عنه القلم. المهم، وفي يوم من الأيام في الصباح قام يتكلم وقمت عليه، قلنا له: يا أخي يكفي، النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا نام نفخ، فأنت شغلت الناس، أنت يا فلان وأنت يا فلان. الحمد لله، الله يصلح الجميع. الشاهد أن بعض الأشياء هي تقع من الإنسان، قد يكون عنده يا أخي سداد في الأنف، ما يستطيع ينام إلا ينخر، إذا ما نخر سيموت، إذا ما شفط الهواء بهذه الشدة سيموت. والآن بعضهم يعملون له أجهزة على وجهه عند النوم، جهاز يكون مخصص من أجل يعطيه أكسجين كافي بحيث ما يحتاج إلى الشفط، هو مسكين يشفط من أجل أن يوصل الأكسجين إلى داخله. الله عز وجل هياه لذلك، حتى ولو قدر أن هذا الأمر معيب في نومه، ماذا تعيره؟ لا تعير يا أخي، لا تعير بأشياء قدرية. إذا كان قصر في طاعة الله انصحه، أما أشياء قدرية لا يستطيع الإنسان يغير فيها.